المجندة الإسرائيلية في هذه اللحظات. نحن نتواشى شمالية قطاع غزة حيث يتم تسليم المجندة الإسرائيلية بيرغر. يتم الآن إنزالها من منطقة مدمرة بالكامل وبصحبة وحدة الظل تصل إلى هذه المنطقة وتصعد إلى المنصة، ووحدة الظل موجودة في المكان. هي تقوم بالتلويح بيدها في هذه اللحظات كما نتابع، وتبدو بصحة جيدة، وسوف تقوم بتلويح بيدها في هذه اللحظات، ثم تغادر هذه المنصة حتى يستلم الصليب الأحمر. هي ترفع الآن في هذه اللحظات الهدايا التي أعطتها لها كتائب القسام. أشير إلى أن وحدة الظل التي تحتفظ بهذه الأسيرة، المجند تحديدا الذي يقف بجانبها يحمل بندقية التافور، وهي بندقية خاصة بجيش الاحتلال الإسرائيلي. يبدو أن المقاومة الفلسطينية من الواضح قامت بأخذها واغتنامها من المواقع العسكرية الإسرائيلية. يتم الآن انتظار تسلمها من قبل الصليب الأحمر الذي اقترب أكثر باتجاه هذه المنطقة، وبطبيعة الحال خلال اللحظات القادمة سوف تغادر هذه المجندة الإسرائيلية بيرغر، وهي واحدة من المراقبات الإسرائيليات التي تم أسرها من غلاف قطاع غزة في 7 أكتوبر، واحتفظ بها في شمالي القطاع في مخيم جباليا تحديدا خلال الفترة الماضية. هي وأكثر من 100 أسير وأسيرة بعد أن أفرجت المقاومة في نوفمبر عن عدد آخر من الأسرى الإسرائيليين خلال الفترة الماضية. الآن تنزل ويتم استلامها من قبل الصليب الأحمر.